بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله والشكر موصول متواصل لمؤسسه حلوان ماليزيا بارك الله فيهم وجزاهم الله عنا كل خير على هذا العطاء في مرض كورونا بارك الله فيهم وهي المعقنات سنتوجه ان شاء الله للتوزيع لغزه غزه كم بحاجه مثلات غذائيه وكل شيء ما يلزم في هذه الظروف الصعبه والمعقمات بارك الله في حلوان ماليزيا وجزاها الله عنا كل خير ما تقدم لغزه بارك الله فيهم وحياهم الله وجعلهم ذخرا للاسلام والمسلمين بارك الله في هذه المؤسسه الطيبه الخيره لرؤساها لموظفيها بكل العاملين فيها بارك الله فيهم وجزاهم الله عنا كل خير وعن المسلمين أجمعين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله بارك الله بمسجد الصحيح الحبيب المليزة جزاهم الله عنا كل خير الآن يتم يعني الآن يتم توزيع المعقمات على الأسرة المتعففة تبارك الله في مؤسسة الحلوة الماليزية جزاهم الله عنا كل خير. بارك الله فيهم الله يرضى عليهم، الله يا رب ما يحرمنا منهم ويرضى عليهم. الله يرضى عليك. حلو يعني كل... العطاء مستمر مؤسسة الحلوة الماليزية على أن يتم تنزيع المعقمات على الأسر تعففة في كائحة كورونا تبارك الله. مؤسسة الحلوة الماليزية جزاهم الله عنا كل خير. إن شاء الله تعالى في منطقة يعني منكوبة ظروفها صعبة تبارك الله في حلوان مجيء الزيارة الله عنا كل خير بهذا العطاء المستمر الله يرضى عنك ان شاء الله الله يرضى عنك يعني ماذا العطاء المستمر من مؤسسة حلوان بارك الله في مؤسسة حلوان ماليزيا جزاهم الله كل خير يعني الان يتم توزيع المواد التعقيم على الاسر المتعفف في والفقير في قطاع غزه في ظل جائحه كورونا العصيبه ما زالت يعني الازمه تشتد على قطاع غزه. بارك الله في مؤسسه حلوان ماليزيا على دعمهم المستمر لقطاع غزه المحاصر، بارك الله فيهم وجزاهم الله عنا كل خير. <applause> بارك الله في مؤسسه حلوان ماليزيا جزاهم الله عنا كل خير، ما زالت الدعم مستمر. على المكروبة المكلوبه والمحاصره في قطاع غزه في ظل جائحه كورونا. كان الله في عون الناس، الامور صعبه جدا. يلا يا رجال. بارك الله في مؤسسه حوامل جزاهم الله عنا كل خير. السلام <applause> عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته احنا بنتشكركم على كل خدمة بتقدموها للشعب وان شاء الله يا رب له لكم أجر في الدنيا وفي الآخرة من مؤسس حلو للماليزيا حلوان للماليزيا واحنا بنتشكركم ونقول لكم ألف ألف شكر على الخدمات كل ما بتنساها وبندعي لكم ربنا يعطيكم رضا ربنا في الدنيا وفي الآخرة وألف ألف شكر لكم بسم الله الرحمن الرحيم اشكر اهل ماليزيا حلوان من اهل ماليزيا بارك الله فيهم اعطونا ادوات التنظيف عشان كورونا بارك الله فيهم كتير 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 بارك الله فيهم اهل ماليزيا Ya shakira, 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 shakira,